السلام عليكم الاخوان. في الفيديو ده ان شاء الله تشوفوا معايا الحصة في ال parc واعره. اول حاجة هنا بديت بها هي كندير الحبال شوية ديال ال cardio حيت كاع ما جريت. من بعد هنايا بديت بالتسخينات ضروري باش هكا نطلقوا مزيان وما تحس حتى شي blessure في الحصة ديالك. ضروري خصك تبدا بالتسخينات باش هكا تضرب شي programme اللي ناضي. خليك متبع الفيديو لقطة بلقطة. هنايا بعد ما سخنا مزيان هنا بديت بشوية ديال handstand، شوية ديال ال front. المهم بعدا خليك متبع الفيديو باش تعرف programme شنو فيه. وهنايا انا بديت programme، هنايا درت 5 muscle up وعاودتها في 10 ديال les séries. وهنايا في هاد ال programme هذا انا درت 10 pull-up زائد 30 push-up زائد 3 muscle up عاودتها في 5 ديال ال séries. الصراحة الخوت ال série ما ساهلش، صعيب حتى نتايا قدرتي ديرو، تقدر تنقص من ال rep وديرو. وهنايا في هاد ال programme هذا هنايا درت 5 handstand push-up زائد 10 hammer pull-up زائد 20 diamond push-up وعاودتهم في 5 ديال les séries. الصراحة الخوت طالعه واحد الحصة يا سلام.